هاو وصلنا واحد الشعر يا البنات، الله اكبر. ها راها الدنيا، رانا la mafiosa. Waouh, ils sont longs. واو يا اختي يا اختي، الله اكبر، شحال ثقيل يا جدك. على بالك هادو كاع ماشي يا جدك يا جدك يا يما. شوفوا شوفوا شوفوا، الله، شوفوا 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 الشعر، شوفوا الشعر، شوفوا شوفوا من الفوق حتى لتحت كيف كيف يا البنات. Voilà، اللي بغات دير les extensions رانا عندنا الشهر الجاي من الهند، ياك هذا هند هند. Voilà، نوري لكم même ال passeport الا بغيتو aller-retour. Garantie 10 ans. ها؟ Garantie 10 ans. Garantie 10 ans. Voilà. يفسد لكم ردوه. قالت لك الا يفسد لكم ردوه. Remboursé كم. يا خا ما يفسدش ما يفسدش معليش. ما شاء الله يا البنات، ها عالم ال extensions عند ديفا ريبيكا ناعمه. شوفوا شوفوا الشعر غير ال naturel يردح وخشين. مرحبا بكم، اللي بغات دير les extensions déplacer باش نديروا لها un devis. Voilà، والاثمنه تاعنا مستحيل تلقاها في السوق في باري لو كنت تضربيه في روحك. شوفوا البنات، الا لقيتوا شعر كيما هذا في باري نخلصكم، جيبوه لي. شوفوا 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 شوفوا، هذا ديريه بالخيط، ديريه ب la kératine toute، ونبيعوا الشعر ثاني وحده، فهمتوني؟ ها يا يما، شوفوا شوفوا جاي معمر من هنا، وشوفوا لتحت بعدي هكا باش يشوفوا لتحت كيفاش داير، معمر من الفوق ومعمر من التحت، ماهوش ديال تاع فار. شوفوا الالوان، عندنا كل الاشكال وكل الالوان، magnifique البنات، بسم الله ما شاء الله. شوفوا قداه ال paquet، شوفوا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله. البنات شوفوا هذا الشعر، تقدروا تجيو تراكبوه هنايا، وتبارك الرحمن عندنا des quantités. الا بغيتي تشري غير شعرك وتروحي ailleurs ديري les clips ولا voilà، تقدري تجي تشري les postiches تاوعك من عندنا، من عند ديفا ريبيكا Élégance. مرحبا بكم، vous êtes les bienvenues. الاسعار تاعنا quand même بسم الله ما شاء الله، et aussi la qualité de cheveux elle est supérieure. شفتوا شعر اللي راني ندير انا هذا، يقولوا فرش لهيه، فهمتوني؟ هذا بسم الله ما شاء الله. واو، راني باغية اللون هذا كاع، شوف كي يجيني يطبعني ياك يا اختي. يو يو يو، جاني زغاريت، خلوني نزغرت نعدي الماضي. يو يو ريبيكا الحلوة ما شاء الله، رب الفلق. ها تتفلق في عينيكم.